مرحبا حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح اسوي لكم التشريب اللحم الاصفر، وهنا بديت بحمس اللحم، احمسه زين. بعدها اضيف له الزيت، زيت النبات وزيت الزيتون، وهنا ضفت الليمون والزعتر، وابقي احمس. هنا ضفت الملح، وهسه بعد ما نحمس زين اضيف عليه مي. تقريبا 4 أكواب من المي مقياس هذا الكوب. وهنا سلقت الحمص، وهنا فار عندي اللحم. أقلل النار. هنا نحتاج فلفل وتيتة بهذا الشكل قطعتها، وبصل قطعت البصل، الطماطة، الفلفل الحار هنا عندي سويته بهذا الشكل. هنا خليت الجدر على النار، خليت عليه زيت، ضفت البصل، هنا كمل عندي الحمص، هنا ضفت البوتيتة والفلفل والطماطة. هنا حمس الزين، بعدها أضيف الحمص. وهنا عندي ملح ضفت، وماجي، خاشوقة فلفل أسود، وبابريكا خاشوقة، وكركم، وكاري. بعد ما كمل بديت بالصب، بعد ما ضفت الحمص على اللحم. هنا عندي شعرية ضفت، وكشمش، وعلى الحشو على التمن، وهذا الشكل النهائي. وألف عافية، لا تنسون الاشتراك بالقناة.